انقذ نفسك من الشلل ومن السكتات الدماغية، ولا تسلم رقبتك للطقطقة لأي أحد. ليش دكتور؟ تابع الفيديو. مرحبا متابع العزيز ومشاهد الجديد، معك الدكتور فراس العلي. في حلقة اليوم نتحدث عن لماذا منطقة الرقبة من أخطر المناطق في جسم الإنسان، والمعلومة الثانية نتحدث عن أسباب خطورة طقطقة الرقبة. طبعا قبل ما نبدأ بهذا الموضوع، يوجد قسم كامل عن أوجاع الرقبة ومشاكل الرقبة، وحتى يوجد فيديوهات عن تمارين سهلة يمكنك عملها بالبيت لتقوية عضلات الرقبة. جميع روابط هذه الفيديوهات سوف أضعها في آخر الفيديو في الوصف، يمكنك الدخول على هذه الفيديوهات ومشاهدة هذه المعلومات. طبعا اخواني الكرام، السبب في تصويري لهذا الفيديو بصراحة لمشاهدتي لأعداد كبيرة من الفيديوهات المتعلقة بسحب الرقبة وطقطقة الرقبة، وحتى شاهدت هذه الفيديوهات على محطات فضائية كبيرة للأسف تستضيف بعض الناس اللي يعملوا هذه الأشياء. طبعا خلينا نتكلم ليش هذا الشيء خطير. أول شيء خلينا نتكلم عن خطورة منطقة الرقبة. إخوان، ليش الرقبة خطيرة؟ الرقبة هي عبارة عن جسر الذي يصل بين الجسم والرأس. طبعا هذا الجسر مكون من عدة مكونات رئيسية. خلينا نتكلم بطريقة سريعة. مكون من الفقرات العنقية. هذه الفقرات العنقية حجمها يكون صغير، هي تكون مرنة، أجسامها يعني ضعيفة، هي مخصصة للحركة، مخصصة لتكون يعني لالتفاف الرأس، هذه الأمور كلها. ولذلك ربنا سبحانه وتعالى خلقها بشكل صغير، بحجم صغير، ولكن تكون مرنة وتحتوي على نتوءات وعلى فتحات صغيرة من خلالها يمر الشرايين الصغيرة والأوردة والأعصاب. ومن خلال هذه القناة الفقرية في القسم العنقي تشكل أحد أقسام القناة الفقرية التي يدخل أو يمر من خلالها النخاع الشوكي، يعني هي تعمل كدرع لهذا النخاع الشوكي. فجميع ما ذكر من هذه المكونات تعطي الرقبة هذه الخطورة. ليش؟ لأنها منطقة حساسة. أي حركة خاطئة، أي إصابة في هذه المنطقة ممكن تؤدي إلى مشاكل صحية جسيمة وخطيرة. وطبعا المكون الثاني هو العضلات. تكلمت عن العضلات وتكلمت عن التمارين الرياضية، يمكنك كما ذكرت مشاهدتها بالفيديوهات. كثير من مشاكل الرقبة يكون سببها الأساسي الرئيسي هو كما أذكرها دائما وأقول عدم إتمام أو عدم قيام الجهاز العضلي في هذه المنطقة بواجباته على أكمل وجه، فتتحمل الفقرات والجهاز العظمي جميع هذه المشاكل، ويبدو يعالجوا الفقرات بطريقة خاطئة للأسف، وطريقة خطرة جدا ممكن تؤدي إلى مشاكل صحية. هاي عرفتك بطريقة سريعة ليش هذه المنطقة خطرة. طبعا ليش خطرة؟ لأنها أيضا تغذي المخ بالدم، الأعصاب عندك، الأوردة، أنسجة، أشياء كثيرة جدا، عضلات في هذه المنطقة. فأي حركة خاطئة يمكن تؤدي إلى مصيبة صحية. خلينا نتكلم عن خطورة طقطقة الرقبة. تقول لي دكتور مو ناس كثيرة تطقطق وعادي وما بيها شيء وخليها تطقطق الناس رقبتها. إخواني الكرام، كثير منا يشاهد الفيديوهات أما تكون الأمور طيبة وجيدة، ولكن يوجد كثير من المشاكل تؤدي بها هذه الطقطقة. يعني حتى لو الإنسان لوحده يطقطق رقبته ممكن تؤدي إلى مخاطر، فما بالك إذا استعمل يعني أشياء إضافية وبطريقة فجة وطريقة بقوة وبشكل خاطئ. هذا ممكن يؤدي إلى المشاكل. طيب ليش دكتور؟ عرفنا. أول شيء
لما ذكرت لك انه هذه الفقرات صغيرة مرنة، اجسامها ضعيفة صغيرة، هي مهمتها مثل ما ذكرت تحمل هالرأس، تلف رأسنا الى يعني وضعيات مختلفة، وتكون درع للنخاع الشوكي، ومن خلالها تمر الأوعية الدموية والشعيرات والأوردة والأعصاب. ولكن إخوان الكرام، يوجد بين الفقرات كما تعرفون يوجد ديسك، أنا أسميها مثل الدبلات بالسيارة. فهذا الديسك عند ناس كثيرين يكون عندهم فتق بسيط في هذه المنطقة، في منطقة الديسك، ولكن الجسم والفقرات والعضلات والإنسان متأقلم نوعا ما مع هذه المشكلة. ولكن عند تحريك الفقرات وهذه المنطقة بطريقة فجة وطريقة قاسية ممكن يؤدي إلى خلل في وضعية الفقرة، ويؤدي إلى كبر مشكلة الفتق، وإلى مشاكل تكون أكبر من حتى الفتق، وهي المشكلة الثانية اللي هو خلل في وضع الفقرات. خلل في وضع الفقرات. فأنت لما تيجي تطقطق رقبتك أنت حابب تخلص من مشكلة، ولكن تقع في مشاكل أخرى. طبعا إخوان الكرام، خلينا نتكلم أيضا عن إمكانية إصابة الأوعية الدموية عند الطقطقة وتحريك الفقرات الرقبة بطريقة خاطئة. هذا ممكن يؤثر ويمكن يؤدي إلى إصابة الأوعية الدموية، وهذا في بعض الأحيان للأسف يؤدي إلى السكتات الدماغية وأنت في غنى عنها. ثاني شيء ممكن يؤدي أيضا إلى مشاكل لا سمح الله إذا كان هناك هشاشة بالعظام، مشاكل كبيرة جدا. قل لي أوكي دكتور، يعني حتى لو هشاشة بالعظام ما هو الإشكال؟ إخوان الكرام، ما هو هشاشة العظام بطريقة سريعة، ولكن أحب أوصل لك المعلومة بطريقة مبسطة. ولذلك ادعم هذه القناة، اشترك وفعل الجرس، لأن تفعيل الجرس ينطيك انذار بأنه الفيديوهات الجديدة موجودة على القناة لدعم المحتوى الطبي الهادف. هشاشة العظام هو عبارة عن خلل في كثافة العظام، نقص في كثافة العظام. يعني الفقرة تشوفها عادية أوكي، أمورها طيبة، ولكن يوجد بكثافتها خلل. هذا الخلل يؤدي إلى سرعة كسرها، سرعة تحطيمها، سرعة تدميرها، وخاصة عند الناس الكبار بالعمر. ولكن الآن هذه نقطة مهمة، يوجد كثير من الشباب الذين يعانون من هشاشة العظام، مع أنك تشوفه يعني كبير بالجسم وضخم وهذا، ولكن عنده هشاشة بالعظام، وخاصة بعد جائحة كورونا وإصابة كورونا لناس كثيرون. تقول لي دكتور ما هي علاقة كورونا بهشاشة العظام بالطقطقة بالدنيا هاي كلها؟ لأن إخواني الكرام، فيروس كورونا أصاب الأجهزة المختلفة في جسم الإنسان، وأصاب الجهاز الهضمي، وفي الأمعاء الدقيقة يمتص الكالسيوم، وهذا الكالسيوم طبعا يمكن أن يقل عند هذه الناس وتصير هشاشة بالعظام وفيتامين دي ومشاكل كثيرة وصعوبة تحرك الدم وزيادة لزوجة الدم، وهذه الأمور كلها شرحتها أنا في قسم الكورونا. فهذا يؤدي للأسف إلى هشاشة العظام الموجودة عند كثير من الشباب. فلا يغرك العمر، لا يغرك القوة، ممكن يكون عنده هشاشة بالعظام. فعندما يقوم المختص بعمل هذه الحركات والإنسان عنده يكون هشاشة بالعظام، هذا يؤدي إلى كسور في هذه الفقرات، وممكن يصيب النخاع الشوكي، مما يؤدي لا سمح الله إلى الشلل. يعني هذا الفيديو اخوان الكرام ليس للتخويف ولكن للتحذير. أنا كطبيب وكمختص وأعرف بهذه الأمور لا أمسك الرقبة ولا أطقطقها، لأنه أنا ما عندي جارانتي، ما عندي ضمانات إنه هذا الشخص ما عنده مشاكل بهشاشة العظام. طقطقت الرقبة والجسم هذا ليست بالأمر الصعب، ولكن تحتاج إلى خبرة كبيرة جدا. ليش؟ بطريقة سريعة ولكن لفائدتكم ولمصلحتكم. عند طقطقة العظام هدفنا هو إرجاع
الفقرات في مختلف أنحاء الجسم إلى منطقتها الصحيحة، ولكن هذا يحتاج إلى خبرة أخواني الكرام، خبرة كبيرة أول شيء. ثاني شيء المشكلة إذا كانت بالعضلات، إذا عضلاتك كانت عندها سبازم أو يسموه شد عضلي كبير، فهي أصلا العضلات تكون شادة على الفقرات وشادة على الأوعية الدموية وعلى كل شيء، فأنت تيجي وتضغط عليها بزيادة، فأنت تحمل الجهاز العظمي يعني ضغط كبير جدا، وهذا يؤدي إلى هذه المشاكل. فالسبب الأول كما أقول دائما هو العضلات، يجب أن تتعامل مع العضلات. إحنا ناس نحب نختصر الأمور بطريقة سريعة، اضربني إبرة، طق لي رقبتي رجع، لا إخوان، هذا نظام حياتي. إذا أنت تستعمل الهاتف والخلوي عفوا 10 ساعات باليوم بهذه الطريقة وتقعد خلف المكتب وما تقوم بتمارين رياضية بسيطة، فما راح يفيدك أي مختص. ولذلك لكي لا نطول الفيديو، هذه الطقطقة ممكن تؤدي إلى مشاكل ذكرتها سابقا، ممكن تؤدي إلى مشاكل لا سمح الله بسكتات قلبية، بمشاكل بالأعصاب، إصابة الأعصاب، يمكن تؤدي إلى بسبب هشاشة العظام إلى شلل وإصابة لا سمح الله النخاع الشوكي من خلال تهشم الفقرات. ولذلك يجب الحذر، يجب التعامل بحذر مع هذه المنطقة. والأفضل أن إذا عندك وجع بالرقبة، في الوجه، في الرأس، هذه منطقة خطرة جدا، يجب عليك استشارة طبيب قبل ما تبدأ بأي شيء. استشير طبيب. أنا أعرف كثير منكم يقولوا لي دكتور الأطباء مو كلهم يعرفوا، أنا أتفهم هذا الأمر، لكن كما أقول دائما في كل حلقة، اجد في مدينتك في بلدك إلا ما يكون طبيب ابن حلال، بين قوسين دائما أسميه ابن حلال، اللي يتفهم حالتك ويشخص وضعك الصحي قبل ما تسلم رقبتك لأي طقطقة. بصراحة أنا كانت رقبتي أيضا تطقطق، ولكن في الفترة الأخيرة لا يوجد طقطقة. ليش؟ لأن صرت أهتم برقبتي وأقوم بالتمارين الرياضية في البيت وفي النادي. طبعا في النادي هي تكون خطرة بسبب استعمال لأوزان وحركات تكون معقدة وحركات تكون خطرة، يجب معرفة وضعك الصحي ووضع عضلاتك، لا أنصح بها. ولكن التمارين التي بالبيت يمكنك عملها بطريقة سهلة، وتقوية هذه العضلات وشد العضلات في هذه المنطقة ينطي شكلا جماليا أفضل، وخاصة عند أخواتنا النساء والذين يحبون دائما يشدوا هذه المنطقة بعمليات تجميلية غالية الثمن. أحبكم بالله، وإلى الحلقة القادمة، ومع السلامة.